السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. اليوم جيتكم بفيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا عندي هنا اللحم ديال الدجاج، كتشوفوا راه غسلته مزيان بالملحه والحامض. هاد اللحيمه هادي غنديرها في العشاء، غادي نقليه في الزيت. ها نتوما تشوفوا الطريقة. هنا كما كتشوفوا عندي الكمون، وواحد الفص ديال الثوم، شوية الملح، الخرقوم، سكينجبير، شوية البزار. هنا غنزيد واحد شوية ديال السمن باش كنكهو تيجي زوين. ندير عليهم شوية ديال زيت المائدة. صافي ونخلط مزيان باش ندخل فيها ديك التشرموله. صافي كما كتشوفوا هنايا دخلت ليه ديك القامة مزيان، غادي نخليه يترقد شوية وهانتوما معايا. صافي هنا من بعد ما ارتاحت هاد اللحيمه هادي تشربات القامة، كما كتشوفوا عندي هنايا هاد الطحين ديال القمح، كما كتشوفوا راه حرش. هذا باش مولفه كندير انا، كنقلي به سميتو. كما كتشوفوا عندي هنايا الصدر والجنيحات، نتوما اللي عجبكم الفخيضات الجنيحات، اي حاجة كتجي فيها زوينة فاش كيتقلاو تيتشرملوا على هاد الطريقة هادي كيجيو زوينين، حتى وليداتي تيحماقوا عليه. صافي كي بحال هكا كنلبسوهم مزيان بهاد الطحين هكا، كنحطوهم هنا على جنب. ودائما تنقول لكم ما تنساوش les likes، وشكرا على التعاليق الزوينة ديالكم. هانتوما بحال هكا. المهم انا غنكمل نفس الطريقة وهانتوما معايا. صافي هنا البنات كما كتشوفوا كملت اللحم ديالي كاع، لبستو بهداك الطحين ديال الزرع كما كتشوفوا ها هو. دابا دايرة الزيت كتسخن وهانتوما معايا تشوفوا الطريقة كيفاش كيجي. صافي هنا كما كتشوفوا البنات الزيت ها هي درتها سخنات. دابا غادي نبدا ندير اللحيمه. بسم الله. ضروري ما تكون الزيت سخونة من قبل عاد باش كنضيفو فيه الدجاج ديالنا. جربوها البنات راه كيجي زويون، كيجي هشيش. انا وليداتي كيحماقوا عليه، تيقولوا ما كرهناش ماما دير لنا في الغدا والعشاء. صراحة تيجي زوين، انا براسي كنحماق عليه، تيجي واعر. صافي هنا غنبداو نقلب اللحم. صافي المهم انا غادي نكمل نفس الطريقة، نخليه مازال غادي نقلبو حتى يتحمر باش تيجي مقرمل، وهانتوما معايا تشوفوا الشكل النهائي. المهم البنات ها هو الشكل النهائي ديال اللحم اللي شاركت معكم كيفاش كيجي. زينته على هذا الشكل هذا. هانتوما كي تيجي البنات، كيجي مقرمش وهشيش نفس الوقت. كنتمنىكم تجربوه، ما غاديش تندموا عليه، تيجي لذيذ، كيحماقوا عليه حتى الوليدات الصغار. هنا كما كتشوفوا سلقت شوية ديال البطاطا وخيزو، كنرافقوا معاه بحال هكا، وكنقدموا لكم بالصحة والراحة. وكنقول لكم بسلامه عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله، وما تنساوش les likes، وبسلامه عليكم. كنقدم لكم هذا الطبق بالصحة والراحة.